الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 29 من يوليو. الجيش الروسي يتقدم في اتجاهات كثيرة، وقد تمكن من السيطرة على بلدتين. فما الذي حصل في جبروسك دروشكيفكا وفي جبهات خاركيف وسومي، حيث الوحدات الروسية تشن هجوما واسعا؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. وأجدد دوما في كل فيديو على أهمية مشاركة الفيديوهات ومشاهدتها جميعا. بدون دعمكم القناة لن تستمر. رجاء ركزوا على جملة القناة لن تستمر في حال لم يكن هناك دعم كاف لها. نبدأ مباشرة من العمليات الروسية في اتجاه درشكيفكا. وحدات الجيش الروسي تمكنت في هذه المنطقة من السيطرة على كراسنيكات في هذا الاتجاه. التقدم كان انطلاقا من تورسكي التي فرض الجيش الروسي سيطرته عليها منذ أيام. التقدم هذا كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية في هذه المنطقة بلغ 1.61 كيلومتر بعرض 1.7 كيلومتر. هذه القرية تمتد على طول هذا الشارع. الوحدات الروسية حاليا تعمل على التقدم باتجاه توريتسكي، حيث هي أيضا هي التالية تمتد على طول هذا الشارع. هناك نهر في المنطقة هنا تجاوزته الوحدات الروسية، عبرته حتى سيطرت على كراسنيكات. البعض ربما قد يقول لماذا توجهوا إلى كراسنيكات دون التوجه مباشرة نحو توريتسكي؟ ربما السبب يعود في ذلك كي لا يكون هناك أي موطئ قدم للوحدات الأوكرانية في هذا الاتجاه تستهدف من خلاله خطوط الإمداد الروسية، فقاموا بعملية بهذا الاتجاه، ثم لاحقا علينا الانتظار إلى أين ستؤول الأمور. أيضا التقدم في هذه المنطقة ليس فقط يخدم الوحدات الروسية باتجاه درشكيفكا، بل أيضا على طول الطريق الذي يربط كراماتورسك بدوبروبيليا في هذه المنطقة. فكما تلاحظون هذه المنطقة هنا نوعا ما قريبة. لذلك يعني ربما هذا لفقاو تشتيت الأوكران عن هدف الوحدات الروسية الرئيسي، وربما للتقدم بعمليات على طول هذا الاتجاه. لنرى. أما فيما يتعلق بالعمليات الأخرى، كان الجيش الروسي قد تقدم وضغط بشكل كبير في اتجاهات منطقة هذه في خاركيف. التقدم الأول كان عبر السيطرة على هذه البلدة الثانية باستينيفكا. الجيش الروسي وبعد أن سيطر قبل أيام على إيفاتشيني في هذه المنطقة واصل تقدمه. كما أشرنا كان يحاول السيطرة على استينيفكا، وهي اليوم وحدات الجيش الروسي تقدمت، ثبتت سيطرة على كامل هذه المساحة، مساحة بعمق 1.6 كيلومتر بامتداد 2.68 كيلومتر، وفرضت السيطرة. إن كنتم تلاحظون لا تزال الوحدات الروسية نشطة في المنطقة. مجموعات الاستطلاع تواصل العمل في هذا الاتجاه مع عمليات باتجاه قرى وبلدات أخرى تحاول القوات الروسية التقدم إليها انطلاقا من هذه المنطقة. توسيع مساحة السيطرة في هذه المنطقة يفيد الجيش الروسي في ظل عمليات يقودها نحو ربط مناطق السيطرة هذه من الحدود باتجاه فولشانسك. أما التقدم الآخر كان في هذه المنطقة على طول النهر. وحدة الفرقة 71 تقدمت ودخلت إيفانيفكا. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة داخل إيفانيفكا كما تلاحظون باللون الزهري. هذا التقدم بعمق كيلومتر بعرض 930 مترا هنا في الوسط. العمليات لا تزال مستمرة. سبق أن شرحت أمرا هاما للغاية. الوحدات الروسية تعمل على طول النهر الموجود في هذا الاتجاه وسط منطقة سكنية، يعني تحاول التقدم من خلالها بدلا من مساحات مفتوحة. هذا في الظاهر، هذا ما يبدو. ربما قد يكون هناك أمور أخرى لا أحد يعلم شيء. أما فيما يتعلق بهذا الاتجاه، ربما قد يكون هناك محاولات للجيش الروسي للتقدم أيضا من هذه المنطقة. في السابق كانت المسافة بين إيفاتشيني وزخاريفكا نحو 19 كيلومتر وربع. اليوم مع هذا التقدم باتجاه إيفانيفكا باتت المسافة أقل من 19 كيلومترا. يبقى علينا أن ننتظر هل ستنجح الوحدات الروسية في الضغط على المجموعات الأوكرانية في كامل هذه المنطقة. هذا ما يجب معرفته. نتحدث هنا عن نحو 20 قرية تقريبا أو أقل
موجودة في هذا الاتجاه تتمركز بها الوحدات الأوكرانية ضمن هذه المساحة، لنرى إلى أين ستؤول الأمور. أيضا في فولشانسك وباتجاه بيليكولودياز كانت وحدات الفرقة 127 من الجيش الروسي قد أحرزت تقدما داخل بيليكولودياز، هذه المرة من هذا الاتجاه. كما تلاحظون بعد أن سيطروا بالأمس على هذه المساحة، الوحدات الروسية واصلت تقدمها لتسيطر على هذه المنطقة. نتحدث عن عمليات في هذا الاتجاه بعمق الكيلومتر والنصف تقريبا، بعرض كيلومتر وربع من هنا إلى هنا. الجيش الروسي دخل المنازل الموجودة في هذا الاتجاه من بيليكولودياز. وحدات الجيش الروسي تحاول الاقتحام أكثر وبشكل أسرع في هذه المنطقة، بالتزامن مع عمليات تشتيت على كامل هذه المنطقة، كامل هذا النطاق، حيث كما تلاحظون وكما أشرنا في وقت سابق الجيش الروسي بات موجودا بقول منتصف مواجه لهذه البلدة ككل. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى فهي مستمرة ولا تهدأ. أما فيما يتعلق بجبهة سومي، في جبهة سومي كانت الوحدات الروسية قد تقدمت في اتجاهين. الأول نحو فيليكا ريبيتسيا، الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه المنطقة هنا باللون الزهري كما تلاحظون. هذا التقدم بعمق الكيلومتر وبامتداد أكثر من كيلومترين، نحو كيلومترين وربع على طول المنطقة هنا، حيث يفصل نهر بين الوحدات الروسية والوحدات الأوكرانية في هذا الاتجاه. تحاول القوات الروسية الاقتراب أكثر فأكثر. عملية الاقتراب ليست بالسهلة، هذه المنطقة الموجودة هنا هي مساحات مفتوحة، والقوات الأوكرانية يعني كما تلاحظون متمركزة في المناطق السكنية، وبالتالي يمكنها رصد بالنيران أي تحركات روسية واستهدافها. لذلك عملية التقدم تمت تحت ضغط ناري مكثف من الوحدات، يعني تغطية كبيرة من الجيش الروسي على كامل هذه المنطقة ليتقدموا. البعض يسأل أين يتمركزون؟ كما تلاحظون هناك أشجار موجودة في المنطقة هنا، يعني يتمركز دوما الجيش الروسي أو الأوكراني فيها، في هذه طبيعة الأرض الأوكرانية التي تسمح بذلك. في الجهة القريبة الجيش الروسي واصل نشاطه باتجاه موريستيا. التقدم الروسي كان على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. الوحدات الروسية تقدمت بعمق وصل نحو الكيلومتر وربع وبامتداد نحو كيلومترين وربع. العمليات الروسية يعني كما تشاهدون تحاول الاقتراب على كامل مقاول هذا الجزء من موريستيا، هذا النصف الشرقي الموجود هنا، وتحاول الضغط باتجاهه، فيما الوحدات الموجودة الأخرى تحاول العمل على المنطقة المحيطة. نتحدث هنا عن الفوج الخامس عشر دبابات من الجيش الروسي والفوج 1844، والعمليات لا تزال مستمرة. هذه الاتجاهات من سومي طبعا تشكل ضغطا إضافيا على الجيش الأوكراني، فأي عملية تقدم في المنطقة هنا إضافة إلى الضغط الكبير التي تمارسه القوات الروسية في هذه المنطقة، هذه كلها يعني كما تلاحظون هذه هي سومي، يعني تقع على طول الطريق المؤدي إلى هذه المدينة، وبالتالي يضع كل هذا ضغطا إضافيا على الجيش الأوكراني. أحبائي فيما يتعلق بالضربات، لا تزال الضربات الروسية والأوكرانية مستمرة على يعني اتجاه بعض من البعض، إضافة دون أن ننسى الضربات على السفن المنتشرة في البحر في كامل هذه المنطقة، سواء البحر الأسود أم بحر أزوف هنا الموجودة. هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. أعود لأطلب من حضرتكم دعم القناة، مشاركة الفيديوهات، مشاهدة كل ما تقدمه القناة من فيديوهات. شكرا لكم وإلى اللقاء بفيديو آخر.